الله يحفظك. يعني المحور ضوجك حسيت. لا بالعكس، انا مرات شوف، مرات واحد انت شوف، مرات احنا شو نقول؟ نقول الكلمة الزينة طالعه والكلمة المو زينة طالعه. انت ليش ما طلع الزينة؟ مثلا انت تشوف مثلا فد شيء ما عجبك، ليش تغلط مثلا وتحكي سلبي؟ ليش تحكي سلبي؟ قول مثلا ما يصير، كلامك مو صحيح، او عبره، او تعبره. عبره. انت ليش مثلا ليش تسيء وانت لهنا؟ حتى لو تسيلي باكر لا تجيني تقول لي بريني الذمة، خاب الذمة. هواي ناس يجون يشوفون، يصادفون بالزيارة، يصادفون بمكان. بعد ماكو ها؟ ابد والله العظيم ما ابريك الذمة، انت ووالديك. اي واحد يسيء يتجاوز بالتواصل الاجتماعي. شكرا جزيلا ابو حالو. الله، انا شكرا، اشكرك طبعا. الله يسلمك. واشكر خلف الكواليس سيد المخرج، الناس اللي موجودين، سيد علاء، واني ان شاء الله كنا خفيفين الظل. شكرا جزيلا.